اهلا وسهلا بكم في الفيديو الاسبوعي لافلام اليو اس بوكس اوفيس. هنقدر نتعرف من خلال الفيديو على ترتيب الافلام وتقييم وايرادات كل فيلم في السينمات الامريكيه والعالميه في تاني اسبوع لشهر يناير لسنه 2023. ومن غير ما نطول عليكم يلا بينا نبدا. في المركز العاشر واللي تراجع من المركز التاسع الاسبوع اللي فات فيلم الرعب والإثارة والغموض ذا منيو، والأسبوع الثامن لعرضه في السينمات حصل على تقييم 7.5 على موقع IMDb و76% من تقييم الجمهور و89% من تقييم النقاد. وبميزانية 35 مليون دولار الفيلم قدر يحقق الأسبوع ده 713 ألف دولار في السينمات الأمريكية، وبإجمالي إيرادات حول العالم 75 مليون دولار. This is what you're paying for. Get out of my way. It's all part of the menu. وفي المركز التاسع فيلم الأكشن والجريمة فايلنت نايت اللي تراجع من المركز السادس في الأسبوع السادس لعرضه في السينمات. الفيلم حصل على تقييم 6.9 على موقع IMDb وعلى 88% من تقييم الجمهور و73% من تقييم النقاد. وبميزانية 20 مليون دولار الفيلم قدر يحقق الأسبوع ده في السينمات الأمريكية 741 ألف دولار، وبإجمالي إيرادات حول العالم 74 مليون و750 ألف دولار. I'll give him a lump of coal. Where is it? I gotta watch. I believe in you, Santa. وفي المركز الثامن واللي تراجع من المركز الخامس الأسبوع اللي فات في ثالث أسبوع عرض ليه فيلم الدراما والكوميديا بابلون. الفيلم حصل على تقييم 7.4 على موقع IMDb وحصل على 48% من تقييم الجمهور و56% من تقييم النقاد. الفيلم حقق الأسبوع ده في السينمات الأمريكية 1,400,000 دولار، وبإجمالي إيرادات حول العالم 13,524,000 دولار. What I do means something. It's bigger than you. في المركز السابع فيلم الدراما ذا ويل. في الأسبوع الخامس لعرضه في السينمات حصل على تقييم 8.2 على موقع IMDb وحصل على 92% من تقييم الجمهور و65% من تقييم النقاد. الفيلم حقق الأسبوع ده 1.5 مليون دولار في السينمات الأمريكية، وإجمالي إيرادات 8,282,000 دولار حول العالم. I'm sorry. You say you're sorry one more time, I will shove a knife right into you, I swear to God. Go ahead. What's it gonna do? My internal organs are 2 feet in at least. وفي المركز السادس في ثالث أسبوع عرض ليه فيلم السيرة الذاتية الموسيقي I Wanna Dance With Somebody، واللي تراجع من المركز الرابع الأسبوع اللي فات. الفيلم حصل على تقييم 6.9 على موقع IMDb وعلى 90% من تقييم الجمهور و46% من تقييم النقاد. الفيلم حقق الأسبوع ده في السينمات الأمريكية 2,400,000 دولار، وبإجمالي إيرادات حول العالم 41.5 مليون دولار. وفي المركز الخامس اللي تراجع من المركز الثالث في تاسع أسبوع عرض ليه في السينمات فيلم الأكشن والفانتازيا بلاك بانثر وكاندا فوريفر، وحصل على تقييم 7.2 على موقع IMDb وعلى 94% من تقييم الجمهور و84% من تقييم النقاد. وبميزانية 250 مليون دولار الفيلم حقق الأسبوع ده 3.5 مليون دولار في السينمات الأمريكية، وبإجمالي إيرادات حول العالم 831 مليون و225 ألف دولار. Show them. وفي المركز الرابع في أول أسبوع عرض ليه في السينمات الأمريكية والعالمية فيلم الدراما الكوميدي Man Called Otto. الفيلم حصل على تقييم 7.3 على موقع IMDb وحصل على 97% من تقييم الجمهور و66% من تقييم النقاد. وبميزانية 50 مليون دولار الفيلم قدر يحقق الأسبوع ده إيرادات 4,200,000 دولار في السينمات الأمريكية و12 مليون و687 ألف دولار إجمالي إيرادات في السينمات الأمريكية والعالمية. Can you please give me a ride? I don't have a license. You don't have a driver's license? How old are you? Clutch in and brake. Brake. The car is stopped. Don't hit the car. Brake. Brake.
وفي المركز الثالث في ثالث أسبوع عرض واللي تراجع من المركز الثاني فيلم الأنيميشن والمغامرة بوس أند بوت ذا لاست ويش. تقييم الفيلم على موقع IMDb 7.8 وحصل على 93% من تقييم الجمهور و95% من تقييم النقاد. وبميزانية $90 مليون الفيلم حقق الأسبوع ده في السينمات الأمريكية $13.5 مليون، وبإجمالي إيرادات حول العالم $200 مليون و135 ألف دولار. Finally, you need therapy. وفي المركز الثاني في أول أسبوع عرض ليه في السينمات الأمريكية والعالمية فيلم الرعب والإثارة ميجان. الفيلم حصل على تقييم 6.7 على موقع IMDb وحصل على 79% من تقييم الجمهور و94% من تقييم النقاد. وبميزانية $12 مليون الفيلم قدر يحقق الأسبوع ده $30 مليون و400 ألف دولار إيرادات في السينمات الأمريكية، وحقق $45 مليون و650 ألف دولار إجمالي إيرادات في السينمات الأمريكية والعالمية. What the hell is that? You should probably run. وفي المركز الأول والمتصدر إيرادات U.S Box Office للأسبوع الرابع لعرضه فيلم الأكشن والمغامرة والفانتازيا افاتار ذا واي اوف ووتر. الفيلم حصل على تقييم 7.9 على موقع IMDb و93% من تقييم الجمهور و78% من تقييم النقاد. وبميزانية $350 مليون الفيلم حقق الأسبوع ده إيرادات $45 مليون و800 ألف دولار في السينمات الأمريكية، وحقق $1.713 مليون إجمالي إيرادات السينمات الأمريكية والعالمية. وبكده خلصت حلقتنا للأسبوع ده، وإذا عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ونشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد.